بسام، اهلا بك. اهلا سي امير واهلا جميع المستمعين كرام راديو مصر. سي بسام، واش فعلا غيكون ال déplacement اكثر من 3000 واحد من الجماهير الطنجاويه اللي غتجي لمباراة اتحاد طنجه والجمعية السنوية؟ مقابله ماشي يحضر جماهير غفيره من مدينة طنجه، بالحكم بان منذ 7 سنوات حنا باقي ما احتفلناش بالبطل الخارف. اذا المقابلة ماشي تكون كبيرة، والمقابلة ان شاء الله ماشي تدوز على ما يرام، وبان احنا الاحتفالية ماشي تكون عندنا في مدينة سلا، واحتراما للجمهور السلاوي ايضا. نعم، اذا اتحاد طنجه، سمعنا ان كانت هناك مناوشات ولا شي حاجة من هذا الكلام، وان انتم عندكم رسالة ما تدوزوا كمسؤولين على الجماهير، فشنو وقع بالضبط يا بسام؟ ما وقع حاجه، احنا كنعيشوا الواقع، ما كنعيشوش les claviers ولا شي حاجه. حنا مقابله ماشي تكون عندنا عاديه، ماشي نمشيو نصهروا مدينة سلا ان شاء الله. بالهدف ديالنا هو الاحتفالية وكاين تيفو فوق مدينة سلا باش كنحتفلوا بالفريق ديالنا بطل الخريف، وايضا ماشي يكون هناك مقابله احترام اهل المدينة سلا، بانه ما قبل الحادثة تاع علي الدحماني اول واحد اللي كانوا تضامنوا معنا هو الجمهور السلاوي، وجاو الطيارة تاع علي الدحماني. حنا الجمهور السلاوي بالعكس ما عندنا ما حتى حاجه، جمهور علاقة حميمية كاينه حد الان بين الجماهير، بعد غير العقلية نويبه منطرده. الهدف ديالنا هو نمشي نركزوا مع الفريق ديالنا، نديو ان شاء الله ثلاثة النقاط احتفالية مع اللاعبين كابطال الخارج. donc مسالة التهديدات ما بقاتش كاينه الان، ما بقاتش؟ كاين بعض الوعود من بعض الجماهير غير محسوبة واللي ما عندها حتى شان في هذه المقابله، ولكن حنا ماشي نهتموش بهاد الاشاعات وبهاد les commentaires وبهاد les statuts بهاد المفهوم ماشي نهضر معاك. الهدف ديالنا هو ماشي نشجعوا الفريق ديالنا 90 دقيقة غض النظر عن اي حاجه، ونعطيو واحد الصورة حضارية عن الجماهير الطنجاويه، وان شاء الله مقابله تدوز في احسن ما يرام. كتوقع شحال ديال الجمهور يتديبلاص على هذا الماتش بسام؟ ان شاء الله الجماهير، لان اتحاد طنجه ما عنده لا القاب، ما عنده لا لاعبين في المستوى، ماشي النجوم ولا شي حاجه، عنده الجمهور ديالو، public ديالو. ان شاء الله كاين ما يرى مدينة طنجه اكثر من 3000 مناصر مش يكون داخل رقعه الميدان ابو بكر المدينة السالة. نتمنى ان ال déplacement يكون ما تكونش ديك الاحداث اللي كانت وقعات قبل. شكرا سي بسام، كنتي معنا مباشرة باش نكونوا، لان سمعناه هذه فهاد الشيء بالنسبة لسي بسام راه مسالة ما كايناش، وانه le déplacement ان شاء الله غادي يكون امور وغتمشي عاديه، وهذا ما نتمناه بالنسبة لفريق لا الجمهور ديال الجمعية السلويه ولا جمهور اتحاد طنجه. كريم.